السادسة. زباير قريب bien tiré، très très bien tiré. في ثاني تسديدة كان موفق في التسديدة الأولى، التسديدة الثانية très bien tiré، très bien tiré. بوعلام الزباير très bien tiré. بوعلام، بوعلام carreau فوق اللصقة في أول تسديدة في هذه الجولة التاسعة. مسافة اللعب حوالي 7 أمتار. محمد يركز، يسدد، très bien tiré. محمد اللصقة très bien tiré. التاسعة، النتيجة 9 مقابل 5 للزباير. بوعلام هو اللصقة في ثالث تسديدة، très bien tiré. اللصقة يركز واللصقة يسدد و très bien tiré. واللصقة في ثاني تسديدة في هذه الجولة 11 و bien tiré اللصقة. وراح نشوفوا بوعلام الزباير، مسافة اللعب حوالي 7 أمتار، هذه الجولة 11. بوعلام très bien tiré، très bien tiré بوعلام الزباير. Déjà راني كملت ال live direct، titre ما بدلتوش. واللصقة راح يضرب الهدف و bien tiré، bien tiré، bien tiré اللصقة. وإذا اللصقة راح يضرب الهدف. اللصقة يركز، اللصقة يسدد و bien tiré، bien tiré، bien tiré يا محيي اللصقة. اللصقة محمد هو ضرب الهدف طريق. بابوني، بابوني ربح هو من مش ربحوا قواوي والدوشكا و bien tiré، bien tiré، bien tiré الزباير. والزباير في أول تسديدة في هذه الجولة 16. بوعلام يركز، très bien tiré.